سيتي جدا نزيد غير بقيت غير فدارت نبو حمزة كان فدارت نبو جيما ذي غيوانت نبو حمزة كان بغا نند ديون بسميكتي نخدم يوث تذوكلا تذوكلا يقدشن كان نند بدما نوسكف كان كوين شد نوكيث غير فهمتي تكلتكين ذا سكفل نوم زروي يوم سلايو غير غفايا تيلي يذنا كثورا مس يربح الاخضر هكا يربح الاخضر هذه مضبر انت دوك كيف بس الخير مرحبا يسي لا سلام نعطيكم الصحه في لافيتاسيون فوار ديال دار المكان تنمير مقرن ما يربح غايتي لي نادير المس بشرى توفيق مس الخير بشري توفيق مس الخير مرحبا يسي مس بشري ايوا لا سلام نزلوا في الاول تنمير مقرن دغ هذا نزوار دي تزوار نفس لي تشطح غاف ذوك لا ينون واش نخدم في ذوك لا مس بشري. L'association a été créée en 2018. Le caractère INS, c'est une association sociale. L'idée de créer l'association laisse déjà les associations de la commune. Maintenant, on a décidé pour Boujima. C'est pas, c'est un quartier. C'est un quartier. ومن بعد نكون يدينا ثورة on a décidé chaque quartier نخدم لي زاسوسياسيون ديجا سبعنا عندنا دير لاسوسياسيون تاع ثالثة من بو حمزة داغن ومن بعد لي زاسوسياسيون ناوكي نديسيدي نخدم اون كورديناسيون دي زاسوسياسيون باش كل يوم دي موتيفي دي خدمة كارتين سادير ليدي ديماري سا كونسيرنون لاسوسياسيون بوجيما تاجدي تراسي كي تكري 2018 نتراسي ان بلان داكسيون pour l'année 2018-2019-2020, on a pu réaliser خلال الحكاية العادي فاش نديماري بوكو بلوس سي كو نبغى انا اكارتي هنا نخدم باغ اكزومبل انا كندير نخدم لي زيسباس فير نزجور تولي كتصور هانو كارتي لوين عطيك بصح نديماري سي باسكو الموفمون اسوسياتيف تاع يعار عيبات تمنن أين يزرن pour gagner la crédibilité des gens نكوماسي باش أذوالين باللي l'association أخلاق نقدشوا الناس صح لا نكزيستي أخلاق لا أيوا ومن بعد نداكني نخدم الحوايج نفيتي نخدم باغ اكزومبل تاع الاربر انت مغران كانت تجرى ها ايوا توظف التجوري تخدم نخدم باغ اكزومبل لوي مارس لا سكن قرنا كي قرنا شي افري بوكدور ومن بعد شينا عاود سمانه شي غير بركان ومن بعد شينا شو كيما يدير شانا رومين سمانه بو حمزه الورا كارتين بوجيما وادي ديجكا اسكاد داخل الشيف ليو لا كومين بو حمزه سي كارتي كيما دينا مثلا نقيم كان جروب باش غادي نكري اسوسياسيون باش نسورغانيزي باش نعاون لاميريا نعاون تدارتنا شي ثمناتنا ومن بعد ندير بروجي نخدم الجاشور نخدم البيطوناج نخدم لي باروداج يقدرنا ما كنتش علينا وراش دايره لنا لي فوتو ديالنا نخدم وناشي لي بري لي فات ناسيونال هي البرومي نوفمبر 5 جوي قرنا كي قرنا شي افري بوكدور ومن بعد شينا عاود سمانه شي غير بركان ومن بعد شينا شو كيما يدير شانا رومين سمانه بو حمزه الورا كارتين بوجيما وادي ديجكا اسكاد داخل الشيف ليو لا كومين بو حمزه سي كارتي كيما دينا مثلا نقيم كان جروب باش غادي نكري اسوسياسيون باش نسورغانيزي باش نعاون لاميريا نعاون تدارتنا شي ثمناتنا ومن بعد ندير بروجي نخدم الجاشور نخدم البيطوناج نخدم لي باروداج يقدرنا ما كنتش علينا وراش دايره لنا لي فوتو ديالنا نخدم وناشي لي بري لي فات ناسيونال هي البرومي نوفمبر 5 جويي ومن بعد لاسوسياسيون تيقمو شعل كريديبيليتي الغاشيه كل الغاشيه شاديرين داك ورا نقول تعاوننا هكذا دايره تشدوا غير لي سيفونسيون وفي تدريمتي يكتيلين وشنو هو تعاوننا الغاشيه
ذي الهديون يدلس سوازا لساكين هني الذي ثمرتنا دوك اللي وين كاين ساكين يخدمنا في الفوسيه كل اللي مدانين يخدم مزدا اما دوك اللي وين كاين ديجا ني كانت سق مزدا هكا دي مزدا قد شنديك مزدا يخدم من ديك غادي غنا مس بشرين فنيو ذاك دوك لاياكين وين تعرض ولكن تيلين ادني تسعو في ربويا هي الثربع تتوخص ديك الحاجه ايوا كنا دنين وتخدم على يوكي كلا ديدلس غاني شدنا ثمتين غاني شدنا ونعنو كارتينا كل ثربع شو ترى تتوخص هكا هذا الشيء بغا مدينا مي مدينا شاك كارتي ساع ان اسوسياسيون سي با بور ديفيزي او كونترير يلي ونا دي تخص دي الحاجه ولكن دي بواحد مقارط سي اون كومين كش فيها خدمه لار جي بي اش 2008 نساعد الموموني 9000 الله يبارك 9000 habitants هضر عندك لا كومين شاف لي بلوس دو 6000 habitants alors on a décidé ناس شاك كارتي اس نخدم دي اسوسياسيون لا ثخليش لا ثورير بوجماع يمونن الصمعه بريسك تورا لي كارتي وكسع كل يوم يقدش بالكارتيز مي مالي لان ايفينمون كومونال نخدم نتجمع اوكيا اون كالك سورت اون ا سيليكسيون هذه الفرق ملي طاشك هي ماشي يوم زميره راه تربع سيماني ستفرقي ماني سكاركا ايوا كي دبنو ماني سلسه تيلي دس لي كارتي يعطيكم الصح نكوني لاسوسياسيون بوجماع نتات ا كاركتير سوسيال مي داش نخدم زداخل سي كو لي ممبر دو بيرو دينا نكري دي كوميسيون لي كوميسيون لا انفيرونمون لا اذا قدشنا الكولتورال الا خير لي كوميسيون ساعه زداخل فوالا تراس نسعى لاكتيفيتي بو حمزه هكا غان مرد مسلايه ساكين مرد نين بو حمزه امس يربح الخضار هذا ذا شو سيس هذا يتوس بو حمزه ثمره بو حمزه معليش ثمره بو حمزه قد لا دايره نصدق لا كومي لا ولا في قيث من بعد في قيث 90 كيلومتر دونك نكون دا شي نشاع سبيسيفيك ديالنا نشاع جمهور خيرنا الله يبارك ما عرفش جمهور ولا جمهورنا او نيفو ناسيونال جماعه مدينه وزرزور الا نايخ الا زرزور الا جمهور جراج نقارن جراج هكايا جراج جمهور الجيت العاليه لو نقارنوا سراجي فوالا شي الميور لا كاليتي نكون بلي معاش الجيرانه معروفين ستاجرت نكون معروفين شو جمهور شو زراج دونك تجد نشاع هذيك لو براج تي حفت البراج ثاني سلام مونتينا كمان الى ولايه في قايث يجيو الزوار عند البرج ترى السطيف الله يبارك الحمد لله دونك زقد غير نكون حاطه شي ديفونتير غير السطيف البرج نكون يدي نقول هذيك ستريميست 06 هي في مناطق هكا نكون نشاع من غادي الدور ندير لي كومين ماشي دي نقول هذه مزوره ما راتكش مصيبه فوالا نشاع لا كومين دامالو نشاع لا كومين دايترجين نشاع لا كومين داقبون الله يبارك نشاع الشايف تماك بني معوش نشاع لي فونتير دو لا كومين بني ورثيلان غير ما راد نمسلك ايوا كاين كذا الدنيا دنوغا القديشه كاين بو حمزه كاين ما راد نمسلايه في بو حمزه ساكين نادر كاينيك لانديكس شو داروا مزرود لانديكس كان لي بومباردمون كان دي دغا ذا سمكتين راه ديالين دي 16 ديسمبر كاين تيدي ديلان كان ديك سكوس 58 تيوا كنا غاد مصلي شي طوغار غا في لي بومباردمون ياكي لان بيذ ونسينا راه ياكي هذاك لان الدوايا كي دي فدارت بو حمزه غاد نحكوا شي طوح تفاصيل يا رجق اني مرا ديال القضيه ساكي دي 2020 كان سي ند مرا تنشود كان 58 ساكي تسمك تمثيل فدارت مازالت تسمك ياكي الشفوات مازالت ورسنت دوكلا فساكي غاد الشطوح دي التصويره باياكي نكون رزقا يعدد ديون الى توشي البومباردمون ديجا انك بوركوا با ثاني لا يون يخدم على مشيو على بالطش وباساج باش نعطيك الصحه من عمل في القدش سيني زوج في الحميان يخدم تكثيف في البومباردمون بو حمزه ومن بعد شينا يتحول شي اسوسياسيون باش نخدم الواحد نقدش الواحد بوركوا با نقولوا لاسوسياسيون تقدش تعمل لي فيكتيف تعمل لي جاندينات اون فا فير ان ترافير الواحد ومن بعد دميت نطراشي البروغرام لا دونك داكشي اللي شاع كون نشاع لي دات يتعدى 11 نخمس قل متحف مجاهد في قايث هي 11 ديسمبر 11 ديسمبر ديجا كان الوكازيون يعني كي 11 ديسمبر بالنسبه لي فرنسا اش داير لا ريبونس يقول الناس الجزائر تجاريت هذا رحم ربك شو هذا ودي موثنو كذا قلنا ناس يعرفوا ربك
ومن بعد ندمي الشيكتيا نشعل بروغرام طراشي دان بروغرام بور 18 كل اكتيفيتي ناتورال 18 البومباردمون يشبه البومباردمون ما الا شي غالي فهم ضحكوا فلاش سيتادير نكون دينا بو حمزه سما البومباردمون يمكن ديوسان السبا واش يدير البومباردمون بواحد جوج بومباردين في كندا الاوتوريزاسيون باش هذا القضاء الجمهور يمي بدنا هذا الجمهورين شاهدين خير الله ومن بعد كل خاطر ريفيجيا شوفوا انا ماشي ديني نصدق بو حمزه نصدق مالو بيزيو هذه يقرب كل الحمد نندا تلقى المزمور في كندا كان جور يضحكونا عليه مزوره نظن على حساب نشفاو على حساب الشفاوات نروح دار القضاء الجمهور شاد شي دي لامبيونس ديالنا تشملين دوك ديالنا المجاهدين صافا ومن بعد مي يفوك ديلينا وفوقنا الجمهور واش نيرو ولا يبارك مليح مليح ومن بعد دوموندينا دخلنا البرولونجمون برولونغاسيون باش سندرنن ابري ما رحنا سندرنن رومين خمس شهور ناس كان جوردين باش نسيت الزافيو دين كاع نرنت خاطر نكون ولادنا ستيفان الجهه عندنا الجهه يتيعلى بومبارديش بو حمزه بومبارديش بو حمزه يا خامر غاليين الطواف نموذن تيمغاري نموذن يا عندك 150 يموثن كاع البومباردمون بو حمزه سي بور سا ولا شملي تدي فكر البومباردمون هي لو 16 ديسمبر 58 16 ديسمبر 58 سي بور سا تدي نفكر تدي نخدم هكا ثاينك ثقين الند كان ذكرى نشفاوات ايدي قيمنا كاس البومباردمون اساكي دير انا مس بشيرين اي درا ما مازال اللي تدا ثقين بو حمزه كرا نشفاوات يخامنا كان يردمنس البومباردمون مازال في نساكين مازال لا فرنسا مازال لا ثار يكو بين يشدن غير البومباردمون كاع ساكي اللي تدا خاطي جوسكا درنا كونسيرنا شو شي تيسن في حمزه ساعه ثلاثه الحوايج نورمالمون تيسين الحاجات المزواروث الحمام سيدي يحيى وين يتابع التيريتوار لا كومين بو حمزه نسعى لي كروت على ما تسد واقيلا تي في 4 اون فوا دو فوا مي مازال وديجا كا دي فيزيتور اي تو خمل دي ريشيرش خمل اي تو سواش واش يتميسن اباراج دي شي حاجه كني دينا مثلا الخضر سواش واش يتس كونسيرنو اسكو الا لاثر دينك بو حمزه سي سير بريسك لا كابيلا تسعى لاثر مي بو حمزه ما داصل سورتو جهه تقرشت ديال لاني خامن درمان لاني خامن مي با 2 ans سا نو في البومبا وصل بعرا ميم با دينا يعني مضرونه نو في البومبا وصل بعرا لا تخير الحوايج جو با لا سيتي ثورة الله ما يكون وجهه دوك لا ساكين توالي ثذرين القبايل خدمتيون القديش سوازاليس اما ذوين عندنا ند لي كارتيين سيز ديك لي كارتيين شبح نسن دوك حرش نتمريت ذوين النظام هذ يكون دوك لا ساكين ما تخدمم يمكن اتحارزم اي تكسب ساكين ثدافاكين بو حمزه ذوين يشدن يكيف ند ساكين لا ثرا كي ديكوران هذه خامناكين قد مازال كرا قبل سيكسن وذري منارا اثما تعرض مي وكني كدمني كانني وكني وكنا دي قيمه الف ذا الجيل اللي تدون اش مدينا سانسيرمون سكي دي ليدي سي ولا جامي بونسي à ça parce que قيمه اش بدنا l'association créée dans 2018 on n'a pas assez de moyens pour faire ça c'est vrai ou pas واش تسكي دابا مي كي بيرسونيلمون سكي دي ليدي اعطيك بصح تي كثير نسرم داك اللي تدفع بالنار ما الا ما دار زغر غور ان شاء الله بو حمزه هكا كيك بغا ند اساكيف هكام ديون القديش بالدمه القديش راه ديالين 16 ديسمبر كي هذا مصلاي الشطوح في القديش كي راه ديالين باش راه ديالين ديال نتكس دونك القديش اول اسمه رازقه نسعى بروغرام يطراشيا سيت بتي بروغرام كان هكا يعني الا ولا فلاس نسعى انا ويثا موقن شي جيجين نقبر الشهداء نصرح مفلاسن الشهداء سينا غنروح غير مكان هنا غادي نفيزيتي غير مكان البومباردمون داني خامنا ثورا مازال قيمنا كنا سينا نروح نخدم ليكسبوزيسيون نخدم ليكسبوزيسيون في الشهداء في البومباردمون ومن بعد هي بروجيكسيون فيلم تيموانياج العباد دي شفان كسواحت من البومباردمون عاشن مازال هنا ثورا غادي كان تيمونيج سواء المجاهدين راهو الشهداء يمزدان بو حمزه هذيك اللي تنشفان ومن بعد سينا نفرق ان بروغرام ريجيمين كتبنا عليه بطاش من 5 ريجيمين في كاث لي زيتابليسمون في كاث غربازن باش واش نقرق هذه الشين تشارع باش تسونا هذا شي مزروي خدمنا الاجتهاد خدمنا
اش نفك نتاع اش نفك كاينات باش تخدم باش نكون باش فوالا نكون انا نهيا باش نفك لي كادو باش نفك رازن باش نفك رازن باش نشجع باش تشاريخنا باش تنشرى ودير انت كنتي وكنا راه شاكين هذه السنه مزرويه انت دارت نسن ما كدنا ما راه تسقسين وكذا مقران بلا شك قشيش لا كل ما يروح ديارو دنينين كان غاف تدار في بيت الحال هذه السقسيه كان مقران انت دار ثما الجدوديس دوين النظام سينا كاين اس ديارنا دير ندي فكسنا فين شدنا غفايا وذي قيم ذك ولا غيس يلفدا راه ذي غندنينين ذاهي اللي يتخدم كان سوازالي سوا كان ديلي وسمكتيه كين ند 16 ديسمبر 1958 القديش صورت هذوك لا هذا ذي غنوي ذي تعرضم وذا راه يخدم النساء راكن ذي سلمان ذي مجو هذا ذا شرايلين وذا راه يحضر وذا يحضرني مزوره كنوه ثاني مرتي كان النساء من شاء الله ولا في نشيا وتدوق قبل الدس كل شيء ولا في طاس ان شاء الله الدس ان شاء الله هذه لهنا ربي ما يكتب ربي وما راه ويدي غادي توالينا كافي مع الضرور ان شاء الله هكا ما راه ويدي توالي هذا المرحله كونسيرنو ثورا لي زانفيتي كيفاش تجي البريزيدون ديالي من هاو كيقول باسكو كي لا خدام جلسيت صافي ميم با 5 جور تصدق هكا هذه اسمها مدينه اسم الله كيستيات على مس يربح هذا مس يربح دونك نخدم كي قارن لي زانفيتاسيون نخدم مدير المجاهدين الاولى في كاياف نخدم يمشي الوالدين نخدم البابي ويا نخدم لا ميرينا ديجا او باساج كان قلعنا لا ميرينا لا يدنا ستادير تعاوننا في الديد هذا يلهان مرن وليد ذوك لي وين كان لا تفوس ذوك فوس كنت غيوات دايني شحال صوات داينا راه ديارنون ذي غني داينا ديرنون كي قارنا كنجيك القبائل مثلا نجيك الملحوفوش كي قارنا كان الملحوفوش افاين دونك لا ميرينا تعاوننا عشان يدنا يعني انا نخدم الوحيد نخدم انتراسيون بروغرام ديالنا نخدم لي زانفيتاسيون نخدم لي زاسوسياسيون تيدي كل وين ونحيي فيهم تيدي كل وين كل الدائره تيدي كل وين في كايث نهار ديه داكويت نهار راهو الشهداء المجاهدين راهو الشهداء شيونيون شي يسموا المرة يعني بور لو بروميير فوا فاين كان ولا كان فرق تخمم كان وما يسمون المرة نتواشولين قلان هذه قلان دي تاع هذين لهن سواتس راه ذي غنهاف مرد نمسليه ساكين في ذوك لاين ونسو مثلا ند القديشه كي ديون سيار القديشه هي كان يخدم في ذوك لا بلا شك تسعه يسوي هاف ارزدات ودليا كان في ذوك لا ايوا كاين ديلي وتسمين تذوك لا بلا شك تسعه يسوي غفرت دو غارزدات سا سي سير ياسمي زيد نخدم نعلم لا بروميير دي شوز كي الموفمون اسوسياتيف تحب ياخذ كزيف هكا نون سيلمون ميم دينا 2018 صافي داير دي جديدين ديال الموفمون اسوسياتيف كي البروميير ان شاء الله هاتي لي لارو ليف باسكو جينيرالمون لو بروبليم دي اسوسياسيون سي كو ادي لي ان جروب اتقدش ديك تروح لويداكنا تروح شغل تينا تزول بزوال الرجال هي ماشي الحاجه غادك مسلاي كان ثاني تصروحوا سماره روح يركزن معنا غادي نبقي في لوين في الدنتكا راه مساح يربح ساكين في لوين ذيك ذوك لاين وين اي درا نزرا ذاك تدرين القبايل ديما ثم تصتي اللي داري ديس بوركاز راه كون ذيك ذوك لاين وين مساح ما كان في لوين يدي قشن مسايده في مجو هذا هذه اللي نمجو تدرين مجو هذه دوين نظر اي درا ذيك ذوك لاين وين ما تكنف ما تيلي في لوين لي زاديرون تاكا ذيك ذوك لا ان شاء الله رزقا ان شاء الله الجديروت ان شاء الله ثلاوين غير تعاونن وما تشواح تستدير زيد لا مونتاليتي القبائل اورجينال ماشي يعني هذا شيء ثاني وثمي استدير نكون يدينا بوا حمزه ان شاء الله اللي طبوني شي طوح زيد في لي طابي تديرنا كان شي طوح مي ثورا ان شاء الله هذا نسمر نورمال مثلا تسدو باسكو واش جي كان في ليكزومبل كان كاين واذا تيقشيني قارن سنه صار كاع شويه تقشع المخم ثورا الحمد لله لونيفرسيتي في كايث زمرا بدينا امور حرشهم قرانا حيت تيقشيني ما بو حمزه قارن دينا خارج لا الطبيبين لا كل يوم حتى شي تخدم دونك دعوا غاس نقراش توجور يفو سورغانيزي
وقال كلشي نكون اقلال شفير كلشي ما كنتش نعاون شمشي ديك شكون هذا مشى لها يبيد الحالي وكنا غافي كيسعى انت موسني يبيد الحالي ولكن تسفتيت كموسنيه كيس ثدار وكان انا داك ندنا يوكنا دنا وضع ثمور تسومثا يبيد الحال اني جالس وري في قبل سكوا جالس ديوان سكو خام الثدار يوكن كلشي هذيك سكه مسينه كاين بلا شك يبيد الحالي وكنا تفذوا كان وكنا تلحوا رسوماتها بغا ند كان هذوك لايوان تيني عزمني وكنا تكمل القضيه كاين بغا مس دني اذا شارع داروض كان مس بشري ذي ثقاره شارع ديني ضوين شدنا كيف القضيه شكلين وانا ما كنت بغا دارنوض اي لاكتيفيتي ثورا ممكن نفرقيتهم دو بارتي نخدم ديجا كيف قايت الجماعه عدان لا دوزيام بارتي سي الجماعه اللي يهدونا كاين ان شاء الله هذه لهنا ربي ان شاء الله اون اسبير تولنا وتعجب ما تسيم ان شاء الله تولنا باذن ما مدينه هذا ان شاء الله هذه لهنا ربي غادا ينسى مكاكي غا مس يربح هذا شرا دينا يمكن ذا شاو دينا اي دين كان واحد قيمه نشوف كذا كذا رزق قيم مرحبا بك كذا خمده خميس معليش كان او باساج كان دنيني كان ويدا غاعون وإذا غادي غاعون قالت المغرياش اسني نعطيكم الصحه مليح ماشي ديون جدر ديسمش بشريعه اللوعه يطلب نور الدين خير لا ماشي ديون جدر ديسمش حنا راه غاسني ما يعطيكم الصحه تنمرتنا كلمه الليم بلا ما تشوف رزقه يعقل لاسوسياسيون يعقل سيدي كليا كان ذو ذاك يسهرن يقعزرن ذو ذاك يقدشن يقنع تسفن من دركا كاسين ثلاثه مثلا بازاكا بانا مجاني الحميد الفوضي زموره كريم زموره قنوش عثمان غانو مجانيه اكو غادي يسامح يحبس برد هذاك ورا من غادي ديديكاس كذا يعني لا قدينيا راح يتكاوى كنت الساعه على خير ديديكاس شويه كان ماشي ديما تصدرتي مي من هذا الدرهم مليح بيان سور مون بابا في حارز ربي انت سي ان موديل بور موا في حارز ربي شي جوست ان كوكو بور ما نيس يولا شريفه je dis bien Sherifa parce que elle porte le nom de ma mère. الله يبارك فيك يا ربي كافاني ميرتي كيما راه كان فدار في نوان ديرو نفسو يالا بغا اكا كان دنينين فدويت مرحبا مازالت تكملي ويدي ديال الحقن ثورا كان غنروح تد نسلف ايتزلي تاكين ايما صغور بلال اكا لوكذ يوسف حرقة فغيرك مصدرة عطاسي تعصفص في الليل عطاسي تعصفص في الليل أي من شاء الله الناس غيث ما ذق قيمة أنا تزول محالي أنا تزول محالي يما تتراب لك حرقة فغيرك مصدرة عطاسي تعصفص في الليل عطاسي تعصفص في الليل أي من شاء الله الناس غيث مذق قيمة أنا تزول محالي أنا تزول محالي فلما طاس يصفرا أجيغك مغرقا صوصي وكذبرنا في الليل ماشي تتيني كما تسوق يما عزيزة ماشي تتيني كما تسوق يما عزيزة الغربة لك وذب صمصيرك كل خان يما عزيزة يما عزيزة اسمك متجي غذيث مزيدوني تثقوي يعرقي وبريد نصح يعرقي وبريد نصح يما عزيز نسمحي الخير ثعوي امس ان شاء الله نفرح امس ان شاء الله نفرح اسمك متجي غذيث مزيدوني تثقوي يعرقي وبريد نصح يعرقي وبريد نصح يما عزيز نسمحي الخير ثعوي امس ان شاء الله نفرح امس ان شاء الله نفرح ثورة غدت لغثي
عالي دوني ذات فنغ في الصح ماشي تتيني كما انتو يما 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 عزيزة ماشي تتيني كما انتو يما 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 عزيزة الغربة لا كنت مزية كي كدخل يما عزيزة يما عزيزة تزنيف المرويغ اللحيف في الضرايد مسكران في الضرايد مسكران كثن ذكر راني ذي الريف نك مفريغي النيف أذفرحني يا عذاوان أذفرحني يا عذاوان القلة كيما تزنيف المرويغ اللحيف في الضرايد مسكران في الضرايد مسكران كثن ذكر راني ذي الريف لك مفريغ النيف أظفرحان الجيران أظفرحان الجيران أيما صبر خاص بالسيف هادي عدي الحيف أما السنة سهورة ماشي تتيني كما انتو يما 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 عزيزة ماشي تتيني كما انتو يما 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 عزيزة الغربة لك ذات مزية كي كل خل أيما عزيزة أيما عزيزة أيما عزيزة أيما عزيزة أيما عزيزة أيما تزليت يوسف محساس لو كذبيلا المهري مدن سلان تجميل مرة إيثيوب مثلا دم فغون تلان تبغى في مثلا ذيغن إدي تبدأ كان غف لا قرايا ذيغن برا ونسنت وتعرض أنت كتبدأ أنت سنت ذيغن إيوا كان أذي دون سقاس القرايا أكني وثا الحال ذغا كان دنين أرى نروح